نمشيو ناخذوا l'exercice 5 من la page 16. Donc l'exercice 5, x est un entier naturel. La première question montrait que x moins 1 entre parenthèses multiplié par x multiplié par x plus 1 plus x égale à x puissance 3. Deuxième question, on déduire que 102 multiplié par 103 multiplié par 104 plus 103 est un cube. Alors, on a la première question. Voilà, on va montrer que cette égalité ou bien cette expression, égale à x puissance 3. Donc نتعرفوا على الكتابه كالمعتاد. عندنا لاديسيون ما كايناش في هاد لاديسيون ما كايناش في لي بارونتيز، دونك هذه هي لوبيراسيون برينسيبال، وبالتالي كنحصلوا على لا بروميير بارتي اي لا دوزيام بارتي. هاد الطريقه باش نتعرفوا على لي بارتي باش نتعاملوا مع كل بارتي بوحديتها، يعني كتبان شويه الكتابه ابسط ما كنتعاملوا من الكتابه ككل. Alors, et là, on a fait la première partie sous forme de 3 facteurs, bien sûr la multiplication. On a 3 facteurs, x moins 1 fois x plus 1. كاين ملاحظة أخرى كنلاحظوا بأن x moins 1 وهنا عندنا x plus 1. هاد les deux facteurs كيذكرونا بليدونتيتي remarquable اللي هي sous forme ديال a moins b fois a plus b. Voilà. ولكن المشكل اللي هنا اننا عندنا بيناتهم هاد لو فاكتور اكس، ولكن كنعرفوا بان لا مولتيبليكاسيون اي كوميتاتيف، يعني اسوسياتيف، كيمكن لينا نغيروا لوردر ديال لي فاكتور ونحسبوا اللي بغينا ونديروا لي بارونتيز فين ما، يعني لي فاكتور اللي بغينا. الوغ غادي نحاولوا نغيروا، دونك غادي نغيروا لوردر ديال اكس موان 1 و اكس بلس 1 وغادي نحصلوا على اكس موان 1 فوا اكس بلس 1 ونديرو لي كروشي باش نميزوهم على لي بارونتيز اللي كاينين هنا لداخل، وما نساوش لو تروازيام فاكتور اللي كان في الرتبه الثانيه الا بغينا نقولوا بلس دوزيام بارتي اللي هي اكس. دوزيام بارتي ما غاديش نشتغلوا فيها، ما كيبانش لينا تما شي ملاحظه ولا شي ريغل اكسيتيرا. x moins 1 fois x plus 1 كما قلنا فهاد ليدونتيتي روماركابل كيمكن لينا نكتبوها سو فورم دون سوستراكسيون. لا بروميير terme c'est a au carré et deuxième terme c'est b au carré. Alors هنا غادي يمكن ليها égal à x au carré moins 1 au carré اللي هي 1 multiplié par le facteur اللي هو x plus deuxième partie اللي هي x نوصلوا égal. دونك هنا ايضا دائما غادي نبقاو نشتغلوا دائما في لا بروميير بارتي. هذا هو الدور ديال نتعرفوا على لي بارتي باش ما نبقاوش نوقعوا في اخطاء. كاين اللي كيشوف هاد اكس بلس اكس نو كنتعاملوا بلي بارتي، دونك هاد اكس كاينه في لا بروميير بارتي الوغ ستتعامل مع لا بروميير بارتي. دونك هنا اون فا ديستريبيي كنلاحظوا عندنا لا مولتيبليكاسيون مولتيبليي بار entre parenthèses x au carré moins 1, donc on va distribuer x sur x au carré et 1. Donc x fois x au carré, c'est x puissance 3, moins x fois 1, c'est x plus. Donc on a développé le produit, c'est-à-dire on a distribué x sur les deux termes. Plus x égale à, donc x puissance 3 moins x plus x, car là on a deux termes اللي هما سومبلابل دو ميم كما كنقول دائما دو ميم فامي اكس اكس، ولكن كنلاحظوا اكثر من ذلك موان اكس بلس اكس سو سون دو تيرم اوبوزي، يعني لا سوم ديالهم ايكال زيرو. دونك كتبقى لنا فقط اكس بويسونس 3 بلس زيرو اللي هي اكس بويسونس 3. فوالا وكنكونوا جاوبنا على لا كيستيون ديالنا. دونك هاد ليكريتور كلها كيف ما بغات تكون لا فالور ديال اكس، يعني اون جينيرال اي كتابه على هذا الشكل فيها موان 1 وفيها بلس 1 وفيها لاديسيون لا مولتيبليكاسيون، في الاخر كتعطيك اكس بويسونس 3. الوغ اون باس او دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون غادي نحاولوا ناخذوا هاد ليكريتور ونبينوها سو فورم ايت ان كوب، يعني غادي نكتبوها سو فورم دان نومبر بويسونس 3. دونك خصنا نكتبوها على هذا الشكل هذا، ولكن بويسك قالوا لنا اون ديدوير يعني غادي نحاولوا نستغلوا هاد لا بروميير كيستيون. دونك الا لاحظنا شنو هي العلاقه ما بين لا بروميير كيستيون ولا دوزيام كيستيون، كنلاحظوا كاين واحد الشبه بيناتهم. عندنا لاديسيون عندنا 3 فاكتور في هاد لا بارتي لا ميم شوز، عندنا 3 فاكتور ولكن ما عندناش هاد موان 1 و بلس 1 اكسيتيرا. دونك غادي نحاولوا نكتبوها على هاد الشكل تماما
وغادي تلاحظوا بانه غادي يساعدنا باش نجاوبوا بسرعه على لا كيستيون. دونك هنا بلس، هنا عندنا بلس اكس وهنا بلس 103. دونك غادي نحاولوا ناخذوا نعتبروا بان اكس هي 103. دونك 102 on peut l'écrire 103 moins 1. هذه كلها 102 multiplié par 103 نخليوها 103 multiplié par 104 غادي نكتبوها 103 plus 1 ونحتفظوا على دوزيام بارتي اللي هي 103. الوغ هنا كتبنا هذه الكتابه هذه تماما، رجعناها بحال هذا الشكل هذا، وحنا على حساب لا بروميير كيستيون بان اي كتابه على هذا الشكل فيها موان 1 وبليس 1 اكسيتيرا، يعني على هذا الشكل تماما ماشي ضروري اكس يمكن له يتغير، يمكن له ياخذ اي حرف اخر ويمكن له ياخذ اي فالور يمكن تكون، ولكن خص يكون على هذا الشكل هذا. ففي الاخر كتعطينا اكس بويسونس 3 و اكس ديالنا هي 103، دونك كتعطينا 103 بويسونس 3. فوالا كيمكن لنا نديرو دي بارونتيز باش تبان لينا، رغم انه ماشي ضروري نديرو لي بارونتيز لان 103 واضحه بان البويسونس ليكسبوزون 3 هو ديال 103. الوغ كنكونوا جاوبنا على السؤال وكتبناها سو فورم دان كوب اللي هو لا باز ديالها هو 103 وليكسبوزون ديالها هو 3 بيان سور. دونك استغلينا تماما هاد لا كيستيون. نعطي مثال اخر اللي ربما يقدر كاين اللي ربما ما يفهمش هنا هذا الاخر. مثلا الا خدينا باغ اكزومبل 205 ولا 200 bon 205 moins 1 multiplié par 205 multiplié par 205 plus 1 plus 205. هاد الكتابة أيضا كتشبه تماما الإكس موان 1 فوا إكس فوا إكس بلس 1 بلس إكس. ألوغ لا داعي باش نضيعوا الوقت في لي كالكول ونبقاو نحسبوا إلى آخره. أكيد غتخرج لنا في الآخر 205 بويسونس 3 لأن اللي كيلعب الدور ديال إكس هو 205. فوالا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس.